السلام عليكم، مساء الخير يا رب. بتكلم لكم عن الدودة. تكلمت عن النوع الياباني اللي ناس كثيرين يتكلمون عنها. الحين بتكلم لكم عن يعني لو بوظب الدودة، إذا دودتك كويسة أنصحك إنك توظبها. أنا موظف حق هذه يعني صيانة كاملة للدودة، ف 450 سعرها تقريبا. صناعية قديمة سويتها المحل، والله ما أعرف المحل وين بالضبط. فتنصحنا إذا الدودة عندك كويسة أوكي صلح، دودة منتهية لا، اشتري واحدة جديدة. النوع هذا اللي هو الياباني مرة كويس، أنصح فيه.